حبايبي وحشتوني جدا جدا من آخر فيديو. النهاردة بأمر الله هنعمل مع بعض عيش التورتيلا أو عيش الشاورما أو عيش أبيض أو رقاق طري. بجد يعني أي مسمى تسميه، المهم إنه في الآخر النتيجة عظمة على عظمة. بجد طعمه حلو جدا، سهل في الجو البرد دوت. لو ما عندكيش عيش، ساكنة في دور عالي، ممكن إن انت بسرعة كوبايتين دقيق كده وتشغلي نفسك للفطار أو للعشاء. دلوقتي هاعمل إيه، دلوقتي وأحلى حاجة فيه إن هو مش هيتعجن، مش هتتعبي فيه خالص. أنتِ هتضربيه في الخلاط وهتاخديه من الخلاط على النار، هتسويه على عين البوتاجاز مش في الفرن. يعني السهل البسيط بجد بجد تحفة. عندي كوبايتين من الدقيق، نزلت عليهم بكوبايتين من المَيّة، مَيّة عادية خالص من الحنفية، نزلت برشة من الملح، نزلت بمعلقتين من الزيت. كوباية الدقيق عليها كوباية مَيّة ومعلقة زيت، كوباية الدقيق كوباية مَيّة ومعلقة زيت. ضربتهم كويس جدًا في الخلاط. بعد كده هابتدي إن أنا أحطهم في بولة وأغطيهم كويس جدًا. وأهم حاجة لنجاح العيش ده إن أنا لازم إن أنا أخلّيه يرتاح أقل حاجة نُص ساعة. أنا خلّيته كده نُص ساعة على بال ما غسلت مواعين الغدا وخلّصت اللي ورايا. صلّوا على رسول الله عليه أفضل الصلاة والسلام. حبيبي يا رسول الله. ركنت كده بقى العيش بتاعي غطيته، وكنت ممكن إن أنا أسيبه في شفشق الخلاط برضه محكم، بحيث إن أنا لمّا آجي أخبزه وأحطه في القلاية أو في الطاسة يبقى سهل إن أنا أفضّيه. تمام، تمام. خلاص بقى بعد ما عدّى عليه نُص ساعة، هاتي بقى القمر ده كده، وهاتي بقى قلاية على النار، على نار وسط. هتبتدي إن أنتِ مش هتحطّي زيت خالص، أنتِ هتحطّي نقطة زيت في الفرشة وتدهني بيها أو بمنديل مطبخ وتدهني بيها القلاية بتاعتِك، مش أكتر. ما تكتّريش زيت عشان الوصفة ما تفشلش منِّك. هابتدي بقى دلوقتي إن أنا أنزل كده بشوية من العجينة السايلة بتاعتي دي. والله العظيم النتيجة عسل، طعمه جميل، جميل. عايزة أقول لِك بجد إنه مش مُتعب خالص. أنتِ عملتيه في الخلاط، عملتيه على عين البوتاجاز. يعني لو مثلًا الصبح كده عايزة تفطّريهم عيش طري وسُخن وعسل، ممكن تعمليه. عاملة لولادِك شاورما في الغدا، بسرعة اعمليه واعملي في قلبه الشاورما. عاملة صدوق، عاملة لحمة مفرومة، عاملة كفتة. طعمه في المشاوي هيبقى أكيد خطير يا جماعة، طعمه حلو. أنا بصراحة أكلته أكلته بجبنة بيضا، كان عسل وهو سخن، عسل. هتشوفيه دلوقتي قد إيه إن هو طري كده وقمر. باقلبه دقيقتين على الناحية دي ودقيقتين على الناحية دي، وكده خلاص فُل، فُل، فُل. زي ما إحنا شايفين لونه جميل، بيستوي معايا بسرعة. بجد والله العظيم تحسّي إن أنتِ طعمه عاطي يا جماعة على الرقاق الطري اللي هو معمول باللبن، اللي هو معمول باللبن الرايب. بُصّي بقى لونه وجماله، لونه في منتهى الجمال. طعمه برضه عاطي على الفطير، والله العظيم طعمه فطير بجد. قد إيه إن هو طِعِم وما ضفتلهوش سمنة، ما ضفتلهوش حاجة، هُم معلقتين زيت، طبعًا مش حاجة خالص. بجد لازم تجرّبيه لإنه بجد، بجد، بجد يستحق التجربة. طلّعت بقى أول واحد، هانزل بالتاني، الكوبايتين عملوا معايا 6. 3 راحوا، راحوا، راحوا. خلّيت 3 عشان ألحق إن أنا أصوّر بيهم أورّيكم النتيجة كده. دول كده 3 بس هو كانوا 6. هو المقاس كبير، لو أنتِ عندِك بقى اللي هي صغيرة وعايزة تصغّري، صغّري براحتك. عايزة أورّيكِ دلوقتي قد إيه إن هو طري وعسل وزبدة كده معايا. بُصّي العيش بقى تحفة، تحفة، تحفة. بُصّي بقى بيتّنى إزاي كده وجميل. باحبكم جدًا، باحبكم في الله، ربنا يديمكم نعمة في حياتي. أستودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه في حفظ الرحمن حبايب قلبي.